السلام عليكم. دونك دابا غنكملو باقي الاسئله. دونك السؤال اللي جا من بعد كان هو مونطري كو في ان اي كونفيرجونت. الوغ شنو هي كونفيرجونت؟ الوغ كونفيرجونت تتعني وحده من جوج ديال الحوايج، سوا ان لا سويت تكون كرواسونت بلوس ماجوري. اشنو هي ماجوري؟ ماجوري يعني ان هاد لا سويت ديما صغر من واحد العدد ا ولا من واحد العدد ام كي تنكتبو ديما، دونك تعني بانها ماجوري باغ ام، يعني الفرق ما بين يو ان و هاد ام صغر من الصفر. او لا انها تكون دي كرواسونت بلوس مينوري، يعني ان يو ان كبر من واحد العدد ام. اش يعني انها كبر من واحد العدد ام؟ يعني الفرق بين يو ان و هاد ام كبر من الصفر. نرجعو للتمرين ديالنا نشوفو واش قالو لنا دابا. ففي التمرين ديالنا جاو هما عطاونا في السؤال جوج ا، بينا بان دونك الا رجعتو معايا لجوج ا اش بينا قبيله في السؤال اللي سبق ان يو ان موان 2 سور 7 اش كبر من صفر. وبينا عاوتاني بان يو ان في جوج بي اش بينا تاني بان يو ان بانها اش ديكرواسونت. دونك مادام عندنا جوج علاقات فهذا تيكفي لينا باش نستنتج بانها الي كونفيرجونت. اش تعني كونفيرجونت؟ تعني بانها الى دمي اون ليميت. ماجوري هي مكبوره، مينوري هي مصغوره، كرواسونت هي تزايديه، ديكرواسونت هي تناقصيه، كونفيرجونت هي متقاربه ستادير الى دمي اون ليميت ستادير تقبل النهايه. وهذه لا نوسيون اللي تتزاد في الثانيه البكالوريا. لا رجعنا للدروس الاولى بكالوريا فهادشي كله هو راه ديجا كان في العام اللي فات. الوغ نجي دابا نجاوب على السؤال 3. الوغ سؤال 3 مونطري كو يو ان اي كونفيرجونت. دونك بكل بساطه تذكير دونك اون que UN est décroissante et minorée. انت تقول minorée par اش بينا في السؤال اللي سبق ان يو ان موان 2 سور 7 ديما كبر من زيرو، دونك الي مينوري باغ 2 سور 7. دونك مباشرة يو ان اي مباشرة اش غنقولو هنا اي كونفيرجونت. صافي. وهادي 0.25 اضافي. مزيان، هكا تنكونو كملنا لا بروميير بارتي وغير خصنا ندوزو لاش لا دوزيام بارتي. الوغ شنو هي لا دوزيام بارتي؟ دونك لا دوزيام بارتي تيعطيونا واحد المتتاليه جديده، وهاد المتتاليه هي اللي غتكون كي قلنا في الفيديو الاول هي اللي غتكون اما تزايديه اما تناقصيه. الوغ اش يعني هذا؟ مثلا هنايا بالنسبه لنا في هذا السؤال عندنا في ان عطاونا هي هادي. دونك في ان عطاونا هي اش هي يو ان موان 2 سور 7، يعني ديما لا بارتي الثانيه هادشي بطبيعه الحال كيلكو سوا ان ابارتيان لونسومبل ان. دونك عطاونا في ان تساوي يو ان موان 2 سور 7. الوغ السؤال الاول عاوتاني ظريف، دونك شفنا كونفيرجونس ما فيهاش شي الا ان كتبنا. السؤال الاول عاوتاني جاو عطاوني في زيرو. الوغ شنو هي في زيرو؟ قال لك كالكولي دونك هذا 4 ا، جاو يطلب منك تحسب في زيرو. اذا هنا ان وهنا ان، اذا ولات ان زيرو دونك حتى هنا تتولي زيرو، دونك حتى هنا غادي نكتب اش اي زيرو ناقص جوج على 7. وحنا عارفين في السؤال الاول بان اي زيرو شحال تساوي جوج ناقص جوج على 7. واش غنديرو دابا؟ توحيد ديال المقامات، غتولي 14 على 7 ناقص جوج على 7 اللي هي شحال؟ 12 على 7. اذا هاني حسبت في زيرو. كان هذا في السؤال 4 ألف. مزيان، السؤال 4 ب 4 بي اش قال لي؟ مونطري كو في ان اي دونك مونطري كو في ان ايت اون سويت جيوميتريك. وهنا باش يكونوا ظراف معنا اكثر دو غيزون اش ان دومي. نرجعو شويه للتذكير الاول. اشنو هو معنى تاع اون سويت جيوميتريك؟ باش نبينو خصني نبين هاد العلاقه ان في ان بلس 1 تتساوي كي فوا في ان. انا عندي في ان ها هي، وخصني نلقى واحد العدد تنعملو به هاديك في ان باش يعطيني في ان بلس 1.
يعني في التمارين الامور غتكون بسيطه. يعني اشنو هي في ان بلس 1؟ هنا عندي ان، كاينه ان، دونك الا بغيت في ان بلس 1 اش غادي تكون؟ هي يو ان بلس 1 موان 2 سور 7. واشنا هي يو ان بلس 1؟ راهي هي العلاقه الاولى اللي كانت عندنا في البدايه ديال التمرين. اذا نجيو نحسبو دروكا هادي، دونك كيلكو سوا ان appartient à n Vn plus 1 اش قلنا؟ هي اش هي un plus 1 moins 2 sur 7. واشنا هي un plus 1؟ هي 1 demi un plus 1 sur 7 moins 2 sur 7. هي 1 demi un. هنا المقام اصلا موحد، دونك واحد نقصنا منه جوج، بعد ثاني ناقص واحد على 7. وعاوتاني غنغشو شويه بالسؤال. شنو هو الغشا اللي غنديرو؟ هنا كاينه واحد على جوج، اذا بنفس الطريقه اللي عقلتو قبيله، دونك هي واحد على جوج يو ان. وما علاش قلت لكم باش يكونوا ضرب كتر؟ قالوا لي هنا دو ريزون ان دومي. وحاجه اخرى، انا اش باغي؟ راه بغيت يو ان موان 1 سور 7. تلاحظوا بان هنايا الا خديت هاد 2 سور 7 اش كاين عندي هنايا 1 سور 7 اش اللي حابسني؟ هاد 1 سور 7. دونك الا خديت القيمه وقسمت على وضربت في جوج، راه غادي تخرج لي 2 سور 7. دونك ولكن ملي غنضرب في جوج ماشي غنبقاو نضربو كيما بغينا، دونك ضربت في جوج تيخصني نعاود نقسم على جوج. دونك هنا غادي ناخد ان دومي، دونك غنقسم نضرب في واحد على جوج في جوج، يعني حاليا ما درت والو. اش كان؟ دونك واحد على جوج شحال هي؟ واحد. واحد في واحد على 7 يعني واحد على 7. اذا غير ما درنا حتى شي حاجه في هذا التمرين. دونك نكمل المعطى. دونك في ان كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان في ان بلس 1 تتساوي ديريكتومون ان دومي اش يو ان موان ان دومي. شوفوا معايا، جوج في واحد على 7 غادي تولي هي جوج على 7 ا في بي على سي. وغنعمل باش فاكتور كومان دابا هو باين، هو اش؟ هو ان دومي. اذا غادي نعمل ب ان دومي وغتولي هي اش يو ان موان 2 سور 7. اذا هكا هاد يو ان موان 2 سور 7 بطبيعه الحال هي في ان. وهادشي اللي بغينا نبينو. انا ملي تيقول لي بين بان اون سويت جيوميتريك كنا خصنا نبينو هاد العلاقه. دونك automatiquement Vn est géométrique. Deux raisons. Je n'ai la raison d'hier. Deux raisons 1 sur 2. مزيان. احنا بهذا الشكل وصلنا للسؤال اللي باغيينو واللي حنا توصلنا ليه دروكا. حنا ولينا عارفين في زيرو وحنا عارفين في ان. مزيان. Donc, ندوزو دابا la question suivante. La question suivante a été comme suit. فيها بزاف د الحوايج. فيها بغاو يعرفوا اشنا هي يو ان بدلالة ان. هنا شوية ماشي صعب، لكن بغاونا نكونوا عارفين كتر اش اللي مطلوب. دونك السؤال ديما هو اصلا بسيط. الوغ هنا اش اللي جاو طلبوا منا؟ بكل بساطة لا كيسيون اللي مطلوبة هي هادي، هي في السؤال 4 سي، واللي فيها فقط اش؟ ديدوير. ديدوير يعني راه سؤال بسيط، غير خصنا حنا اننا نعرفو كيفاش نتوصلو ليه. قالك ديدوير بانه بطبيعة الحال كيلكو سوا ان appartient l'ensemble n. donc quel que soit n appartient à l'ensemble n بأن يو ان تتساوي 12 على 7 في 1 على جوج أس ان زائد جوج على 7. رجعتو معايا للسؤال المدخل الأول اللي درنا فيه المراجعة في الأول. اش قلنا؟ باش تكون متتالية هندسية تنبينو ان باش نبينو انها هندسية، يعني باش نبينو بأن لا سويت إلي جيوميتريك خصنا نبينو بأن في ان بلس 1 تتساوي كي فوا في ان. هذا واحد. واش يعني لي هذا؟ هذا تيتسمى لا فورم ريكورونت، وهذا تعطيني الحق باش نستنتج لو تيرم جينيرال. في هذا التمرين حنا بادين من زيرو، دونك لو تيرم جينيرال غيكون هاك في ان تساوي كيو على بويسونس ان فوا في زيرو. وانا في الواقع المتتاليه الوحيده اللي يمكن ليا نعرفها بهذا الشكل
ماشي هي يو ان، هي اش، هي في ان، حيت في ان هي لي اون سويت جيوميتريك. الوغ نبداو حنا نمشيو نخرجو بعدا لو تيرم جينيرال ديال لا سويت اش في ان. ومن بعد كاينه واحد العلاقه ما بين اش يو ان واش و في ان اللي تتقول لي بان في ان اش تساوي يو ان موان 2 سور 7. اذا انا ملي غنعرف في ان راه غنستنتج ديريكتومون اشنا هي يو ان. نمشيو ايطاب بار ايطاب. دونك اون ا كو في ان، دونك على حساب السؤال اللي سبق، دونك حنا دابا فاش في السؤال 4 سي، دونك 4 سي on a que Vn est une suite géométrique avec V0. حسبناه V0 شحال لقينا تيساوي فاش عوضنا هو اللي لقينا تيعطينا 12 على 7. تذكروا معايا السؤال اللي سبق. اي كيو ايكال الاساس يلا لقيناه هو لا غيزون، دونك اللي هو ان دومي. C'est donc automatiquement chez هذا quel que soit n appartient à n, quel que soit n appartient à n, Vn اش غتساوي على حسب هاد العلاقة Q هي ان دومي فوا V0 اللي هي 12 sur 7، يعني وليت عرفت Vn. دونك هادي غنسميوها 1. D'autre part قلنا بأنه quel que soit n appartient à n، Vn شنو هي؟ شنو هي Vn نورمالمون؟ هي un moins 2 sur 7. نجيب 2 sur 7 للجهة الأخرى، كانت ناقص غتمشي للجهة الأخرى غتولي زائد. يعني اش غتولي عندنا Vn إلا زدنا على 2 على 7 تعطيني un، يعني أن un هي Vn زائد 2 على 7 فقط. راه جبنا ناقص من هنا، جبنا على هاد البلاصة ولات زائد. والتساوي راه كي كنقولوا كوميتاتيف، يعني بحال قلت ا تساوي بي بحال قلت بي تساوي ا. دونك يو ان غتعطينا في ان بلس 2 سور 7. واشنا هي في ان؟ هي هادي. دونك بكل بساطة هنا الضرب كوميتاتيف يعني تبادلي، لا مولتيبليكاسيون كوميتاتيف. دونك غنبدل بحال قلنا 12 على 7 في 1 على 2 اس ان، بحال قلت 1 على 2 اس ان في 12 على 7. دونك غتولي عندي 12 على 7 في 1 على 2 أس ان زائد 2 على 7، وهي العلاقة اللي هما باغيين كل كو سوا ان ابارتيان ا ان. مزيان، هذا كان السؤال الأول. ألوغ السؤال الرابع 4 سي، آخر سؤال بقى لينا هو كالكولي لا ليميت. هنا غنعطيكم واحد الخاصية مرتبطة ب أ أس ان. لاحظوا معايا في لي سويت في الغالب بعض المرات مكتبوش لا ليميت، علاش؟ لان كاينه اون سول ليميت اللي هي ان طون فير بلس لانفيني. لو سوا كتبناها ولا ما كتبناهاش ففي لي سويت كلهم كاينه اون سول ليميت. هنا غنهضروا على واحد الحاله خاصه لي ليميت اللي هما من نوع ا على بويسونس ان. وباش نجاوبوا على هذا التمرين خصني نعرف ا. الوغ الا كان ا كبر من واحد منطقيا، يعني جوج لهذا، وبقينا كنحسبو اس ان يعني جوج في جوج في جوج، فكيف ما شفتو قبيله المدخل في الفيديو السابق الفيديو الاول. دونك هذا الجزء الثاني من الفيديو، كاين الجزء الاول غترجعوا ليه في مقطع اخر. فالفيديو الاول اش عطينا؟ بانه ديما اش جوج في جوج في جوج القيم غاديين تيكبروا. فاش كنا هضرنا على البرانسيپ ديال كيفاش غادي 18 مثلا الكورون، جوج في جوج في جوج في جوج، فغادي القيم واش و تيكبروا. جوج أس 4، دونك جوج أس 4 تولي 16، واش 5 32 64 120 256 512 1024 غادي القيم تيكبروا. اذا الا كان هاد العدد كبار من واحد، راه الا قلنا حنايا جوج ولا قلنا 1.1 ولا هذا، فالقيم غاديين تيكبروا وغاديين بواحد لا سويت اللي هي اكسبونونسيال أسية. دونك هنا تتمشي لاش بلوس لانفيني. شوفوا معايا دابا فاش يكون هذا ا محصور ما بين ناقص واحد وواحد، يعني تتولي يعني الاعداد اللي بين ناقص واحد وواحد يعني هي مقلوب ديال الاعداد اللي هي كبر من واحد او لا صغر من ناقص واحد. اذا اش يوقع؟ القيم غتكون مقلوب ديال داك لانفيني، سواء كان بلس سواء كان موان. اذا في هذه الحاله، ولاحظوا معايا هنا قلنا قطعا ما قلناش او يساوي، في هذه الحاله القيمه تتساوي صفر. بيناتهم كاين الا كان ا تساوي واحد مبدئيا، واحد في واحد في واحد في واحد، واخا دير بزاف ديال العمليات فهذه تعطينا
واحد. عاد كاين المشكل هو ديال الا كان هاد صغر من ناقص واحد، فهمتي؟ ميمكنلناش نعرفو علاش، حيت مرة يمكن يكون الأس زوجي، مرة الأس فردي، ألوغ مرة موجب مرة سالب. ألوغ هنا ماشي فورم انديتيرميني، ولكن هنا مكايناش، دونك انيكزيستون، مكايناش نهاية. دونك ماشي ضدو معايا البال، انا مكنقولش فورم انديتيرميني يعني مكايناش اصلا نهاية. علاش؟ لانه مرة غادي بلوس لانفيني، مرة غادي موان لانفيني. فورم انديتيرميني يعني الشكل باش تحط ديك النهاية هو اللي خصو يتبدل باش تبان النهاية ديالك. مزيان. إذا رجع للتمرين ديالي ونرجع للسؤال الخامس وهو آخر سؤال واللي كان عليه نص نقطة. دونك هاد السؤال كان على نص نقطة وهاد السؤال على نص نقطة. شوفوا معايا الأسئلة الآخرين تيكونوا ساهلين، يعني غير خصنا نوصلوهم بطريقة بسيطة. ونعطيكم كاع حاجة أخرى بهاد المرة خص الناس يكونوا عارفينها. مثلا طالب في الامتحان الوطني لا قدر الله ما عرفش يخرج هاد السؤال، راه تيشد هاد العلاقة وتيخدم بها. نمشيو دروكا للسؤال الآخر. الوغ لا ليميت دابا ديال في ان، ياك فهمتو دروكا اش قلنا؟ تنشوف غير دوك لي ليميت اللي فيهم لا بيسونس ان هنا كاينه في حالة وحدة، هي هاد واحد على جوج أس ان. إذا تتشوف هذيك القيمة واش كبر من واحد راه تقولها بلوس لانفيني، واش إلا كانت واحد راها واحد، وفي الغالب هادي ما غاديش تحفها في التمرين لأن واحد راه أصلا غتكون نتا بسطتي العملية قبل. وإلا كانت بين ناقص واحد وواحد راه زيرو، كانت أصغر من ناقص واحد، دونك أصلا ميمكنش نهضرو على نهاية. ألوغ هنا لا ليميت في ان، غنعوض في ان بالقيمة ديالها. ألوغ ان كي قلنا ديما تتمشي لبلوس لانفيني، دونك داكشي علاش بعض المرات كتبناها ولا مكتبناهاش ممؤثراش. ألوغ اشنا هي في ان؟ في ان هنا سمحوا لي ما بغاوش لا ليميت في ان، بغاو ديال يو ان. الوغ يو ان شنو هي 12 على 7 مضروبه في 1 على 2 اس ان زائد 2 على 7. 1 على 2 اس ان ليميت ديالها شحال بطات هنا؟ زيرو. زيرو في 12 على 7 زيرو، إلا زدنا 2 على 7 غتساوي 2 على 7. وغنقول لها هادشي اللي قلنا، كار la limite de n compté le temps vers plus l'infini de 1 sur 2000 à la puissance n égale à 0, car 1 demi est entre moins 1 et borné entre moins 1 et 1. دونك فوالا كان هذا هو الامتحان الوطني، كانوا 4 النقاط اللي تحطوا في 2019. جو فو ريميرسي، و اي سؤال يمكنكم تحطوه في الكومنتير او في لو سيت ديال فورماسيون ماروك. وفي نفس الوقت غنصيفط لكم مقطع ديال الاسئله باش تتبعوا معاهم، والوطني ديال 2019. جو فو ريميرسي et à une prochaine vidéo, Inch'Allah.